حنا في جزيرة الوقوق. منظر جميل الخوت. اللي شاف هذا الفيديو الخوت يدير واحد ابوني ولايك ومتابعة باش يوصلكم من جديد ان شاء الله. تحياتي لكم، عواشركم مباركة اخوتي الاعزاء، اخوتي اخواتاتي داخل الوطن وخارج الوطن. حفظكم الله ورعاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم جميعا، شكرا جزيل الشكر.